السلام عليكم. في فيديو جديد اليوم باش رياكتيو اغنيه هيا لي، اغنيه علاء. شكون عندك شي شكون في تونس يقبلك شورك وتولي لول في ترك؟ حصلوا ما طولش عليكم برشا، تنساوش تعملوا لايك وابوني. خلينا نبداو في عندك شي شكون في تونس. علولو عندك شي شكون في تونس؟ عرفت الدنيا من اللي شفت رجال تسوفري، لما كان بالصحبة وشراوت للناس اللي تكوفري. جيت نعيش اللحظة، تونس طلعت اكسح موفي، نعيشو مرة واحدة ولازم اخواتي وامي. تونس طلعت اكسح موفي، طلعت اكسح فيلم. صوفي شوف بلا صخرة تقبل، لنا ما فماش مستقبل. لوروب ما عادش تقبل، محصورين الناس باش تهبل. وقت اللي ندادي راكدو مبيت نخمم في المستقبل. استنيت وقتاش باش نقبل، صرفنا لين جيوبنا تنقبت. قعدنا كان في بعضنا، حوام وناكلو كان في بعضنا. خبزة شكون اللي فيها مغادنا، غلطو فينا حتى رودنا. باقي نستناو في حضنا، زادو شيخة زادو مرضنا. باللي تعمل زيد قضايا، فما كان لحبوسة تحاضنا. فك سيستيمك احنا رفضنا، لعبنا وقوانيننا فرضنا. فما كان ربي ينقذنا. عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك؟ عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك؟ عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك؟ معناها من بلي انا ملي بشكون انت شاد الصف الاخر تولي لول في تورك، تولي لول في الصف بالفلوس. عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في دورك؟ عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في دورك؟ وين الروح ولا ترخيصة، بلاد معاش عزيزة. شطر رجل احرق الباقي لوج على فيزا. البيت تحفونا برشا زاد، البيت تحفونا. شوف المناظر مخيبة، شبيه هكا خايبين السياسيين. تلقاه يا اقرع يا كرشو كبير، يا عنده شويه شعر منه ومنه. سبحان الله، اخويا لله في خلقه شكون، ربي يعلم ايش يعمل. الناس الخايبين هذوما ربي يخيبهم، خايب هكا خايب هكا عايف، حتى تجيش حتى تمس وقت الخشم كيف يعامل هكا. تو شي ياب هذوما طامعين في الدنيا، وش طامعوا دامي يا سيح العمار بيد الله اخويا. بلاد معاش عزيزة، شطر رجل احرق الباقي لوج على فيزا. طمانا في عليسة جابتنا الغريزة، طلعت التصويرة مكرزة كيما موناليزا. برشا قدروا كنابيزا، صحنوا كارتا فيزا. شيخة تضروا ماهيش ميزة، واخرتها تدخل بيزا. بلاد تعيسة كيما الميسة، حتى القيامة عيسى كيش بيزا. برشا قدروا كنابيزا، صحنوا إبريد أو إبريد، اسمعناها إبريد. قولي في الكومنتات معنا هيبريد، هذيك هايبريد ولا هيبريد. كارتا فيزا شيخة تضر وماهيش ميزة، واخرتها تدخل بيزا. بلاد تعيسة كيما الميسة، حتى القيامة عيسى كتيبة تريزة. كلمة نقيسة تونسي كل ريسة، نحب نستكرس فيسا فيسا. يا حاج شبيك تحب تستكرس فيسا فيسا؟ نحب نصيفو في بيزا، بيتون صيدو في فريسة. عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك؟ عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك؟ عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك؟ عندك شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك؟ على كيف ندادي مشيت وحدي للصحراء ضرب محلى روبتك. نحب نعمل البوز، نعمل بيوز بيوز بيوز، نعمل بيوز. تقبل ما يجيب لي الهادي، مش بتحنا وشاقي حلفت نجيبها بشتي هادي. سال لحظة قول في تورك على كيف ندادي محلى روبتك. هاي
حب نعمل البيز. مشيت وحدي للصحراء اضرب تقبل ما يجيب لي الهادي مش بتحنا وشيقي حلف تنجيب. عندك برشا مشاكل بابشتي هادي. انا خجيني طرف لي قلوبهم كحلة واحنا ما نمدو شيادي برشا حيالة شكون حيادي شيقي برا نعيش قيادي حربي كونترهم الكل نعرف ما كش ولد بلادي وما عنديش عليكم غل نجح وحدي جبت عدادي على مية في خطواتي. نجح وحدي جبت عدادي عنده الحق كان مخدمش على روحه توا راهو يخدم في بيتزا ولا ريستوران ولا راهو يخدم الله اعرف اش يخدم راهو يخدم اللي جايبو النهار يصرفو الليل وسبحان خير. ان شاء الله نذكركم كي تواتي اللغة صحيحة مش شغل. الدنيا هذه فما زوز ثنية فما ثنية بتاع ثنية سهلة الحضرة الحضرة دي ما تعيش في البطحة فما الصعدة الصعدة هي اللي تنجحك والصعدة بيمشي فيها كل إنسان اللي عنده كوراج الخواف والجبان ما يمشيش فيها. فك مال عندي عبادي فك مال مانيش بادي فك مال فك معناها فك فك ذيم اول فك يسمعوني اليوتيوب يشطبوا عليه فك مال معناها فك فك ام ذيم ام معناها تتخسر ياك هو شو كنت فسر لكم ربي معكم. فك الكل هذي بلادي عندك شي شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي اللول في دورك. عندك شي شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي اللول في دورك. عندك شي شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي اللول في دورك. على يقصد لو كان متخدمش على روحك راك باش تقعد هكاك معناها تقعد تلوج على شكون باش يقضي لك معناها مشيرو ويقضي لك امورك ويقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك. عندك شي شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك. عندك شي شكون في تونس يقضي لك طول امورك وتولي لول في تورك. خويا يعطيك الصحة على التيتر هذا طحوا برشا ويمس برشا حاجات وبرافو برافو برافو يعطيكم الصحة على المشاهدة. كنت معنا في رياكسيون على اغنية ايلي على شكون تقبلوا ان شاء الله في فيديو جاي مع رياكسيون جديدة. بقالي كنقول لكم ربي يفارقنا بلاد بوجه من عاش وود نايت.